أفتكر إن الموناليزا بتحبني، هي بتتجسس عليا. إيه الكتاب الممتع ده؟ مش قادرة أبطل قراية فيه. القصة دي مؤثرة جدا، وصاحبتي عمالة تلزق مناخيرها فيها. ابعدي أو امشي، مش شايفة إن أنا قلقانة؟ أوه، شكلها قربت يجيلها انهيار عصبي. أنا عارفة إزاي أخلي صاحبة العيون الزرقاء مبسوطة. أنا محتاجة البالونة السحرية. انفخوا بالونة، اكتبوا عليها بتسمي بماركر ثابت، وسيبوا الهواء يخرج منها. اديهالي. مش عارفة ازاي تنفخي بالونة؟ دي نجحت. اوه، دي لطيفة جدا. واضح انها بالونة دعم، بتقولي ان انا لازم ابتسم. اوكي، هعمل ده. شكرا يا حبيبتي، كتابي الحزين ممكن يستنى. قد ايه حاسة مملة. حتى البنت صاحبة العيون الزرقاء خلصت الكوكاكولا. أنا عارفة أنتي عملتي إيه الصيف اللي فات. إيه؟ هي دي رسالة؟ معناها إيه؟ اقلبوا إزازة الكوكاكولا واستخدموا ماركر ثابت واكتبوا أنا عارفة أنتي عملتي إيه الصيف اللي فات على الإزازة من تحت. واقلبوا الإزازة تاني علشان تخفوا الرسالة. يا ترى مين اللي ساب لي الرسالة دي؟ ومعناها إيه؟ أنا ما عملتش أي حاجة وحشة، الحاجات العادية بس، أو يمكن مرة واحدة، لكن ما حدش يعرف عنها حاجة. ها صاحبة العيون الزرقاء شكلها محترة فعلا. هدية ليكي. إيه ده؟ يلا نشوف. ده جهاز غامض. نلزق دبل فيس على فولدر بلاستيك شفاف، وهنصب جليتر. وهنضيف جليسرين، ونقفل الفولدر. هنلزق لوجو تروم تروم على بورد فايبر، ونثبت الفولدر بجليتر عليه، ونغطيه بفريم فوم، ونكتب رسالة من فوق بتقول سكان هاند. المفروض أعمل إيه؟ أثبت إيدي هنا؟ فهمت، دي هدية تجسس من صاحبتي. دوري على العلامة الموجودة في الكافيه الساعة 5، دي شكلها لعبة. طيب فين العلامة؟ وريها لي. مفاجأة! عيد ميلاد سعيد! دي حفلة تجسس مفاجأة، دلوقتي بقت منطقية. لكن استني، في حاجات أكتر. معايا هدية تجسس، ملمع شفايف مقلب. هنفك أنبوبة ملمع شفايف فاضية، ونلزق فيها قلم ليزر. ده مش ملمع شفايف جدتك، ممكن تخدعي الناس حواليكي في السر. تعملي خناقة بين شخصين، نجحت. صاحبة العيون الزرقاء دايماً بتتصنت على مكالماتي. قد إيه وقحة. هلبس سماعات علشان ما تسمعش أي حاجة. هاتوا سماعات وايرلس واكتبوا اسمعي على ورقة بنفس اللون.
وقصوها ولفوا الورقة حوالين السماعة، ورجعوا السماعات في العلبة. وثبتوا صلصال خفيف في قالب كب كيك، وثبتوا السماعات وغطوها بدايرة من ورق كرتون حجمه مناسب، وصبوا صلصال خفيف ملون في كيس المعجنات واضغطوا عليه فوق الورق الكرتون. خلوا شكلها شبه الكب كيك. وزينوها بفراشة. كب كيك مريبة جدا. يلا نشوف. في جواها سماعات معاها تعليمات. أخيراً ممكن أسمع كل حاجة. بطلي تصمتي على مكالماتي. طيب هبطل. الواي فاي مش عامل كونكت تاني. أنا نسيت الباسورد. والراوتر عالي جدا، لكن أنا حاسة إن في تلميح هنا في مكان. مش هنا ولا هنا. يلا يا باسورد، أنت فين؟ أنا هروح أفكر في الحمام. أهو واضح إن ورق التواليت بيحاول يقول لي حاجة. اكتبوا الأرقام الأولى من رقم باي، وفكوا الورق أكتر واكتبوا واي فاي، ولفوا الورق تاني. محتاجة أحل اللغز ده. يلا نحاول. الباسورد هي باي مش كده؟ لسه ما اشتغلتش. طيب أفتكر إن أنا هستخدم المنديل علشان الحاجة اللي اتعمل ليها. إيه؟ هي دي فعلاً الباسورد؟ لكن أنا خلاص شديت المية. إيه الإحباط ده؟ معاكسة البنات بقت صعبة أكتر الأيام دي. يا أنسة، ممكن أخد رقمك؟ أرجوكي. لأ، وقح. لحظة، دي نسيت الشمسية بتاعتها. هي دي علامة؟ اكتبوا كلميني على الشمسية وكأنها شكل، واعملوا هايلايت لرقم الموبايل بتاعكم في أماكن تانية من الشمسية. يلا نشوف. واو، في الحقيقة دي علامة كود مشفر عايزاني أتصل بيها. المفروض أفك الرمز ده في الأول. ده رقم الموبايل بتاعها. أهلاً يا أنسة، أنتي نسيتي الشمسية بتاعتك، لكن هكون مبسوط لو رجعتها لك. إني أقضي اليوم كله بكعب عالي ده تعذيب. أنا محتاجة أحط رجلي في مية. أنا هضيف كرة فورة مخصوصة. دي معجزة. اكتبوا اجري يا بيبي اجري على شريط ورق. ولفوا الورقة فويل، واخلطوا 6 معالق كبيرة من بيكنج صودا مع معلقتين من نشا ذرة ومعلقة واحدة من زيت الزيتون، وضيفوا صبغة ميك اب وزيت معطر بالفراولة. ضيفوا 5 معالق كبيرة من حمض الستريك. اخلطوهم كويس واضغطوا عليهم لتحت في بولة، وضيفوا الرسالة. جمعوا الاتنين وسيبوها تنشف. يا ترى ايه ده اللي بيعوم في السبا؟ رسالة سرية؟ يلا نشوف. اجري يا بيبي اجري.
أوه يا ربي. في شوية ناس غريبة في المعرض الفني ده. الشاب ده بيبص على البنت صاحبة العيون الزرقاء. واو، دي زوجتي المستقبلية. الشاب اخترع طريقة فنية جدا للتجسس، علشان كده البنت مش هتشك في أي حاجة. اطبعوا صورة الموناليزا واقطعوا فتحات للعينين بسكينة أشغال. قصوا الزيادات والزقوا الصورة في جزء من ظهر برواز فايبر، وانسخوا فتحات العين وثبتوا الصورة في البرواز. التجسس على بنت من ورا صورة الموناليزا؟ مسكين يا دافنشي، عمر ما كان هيتنبأ بده. هو في حد هنا؟ ايه المتحف الغريب ده؟ يلا يا منى، يلا نمشي وراها. كده كتير جدا، أنا محتاجة تمويه. هلبس الهودي علشان أغير شكلي. هنثبت شريط دبل فيس على الهودي، وهنثبت قصة مزيفة على شريط اللزق. اللي بيطاردني مش هيستسلم، ده بيدور عليا. أوه أنا آسف، افتكرتك حد تاني. انتي شبه زوجتي المستقبلية. أوه أيوة، لا أنا آسف، انتي مش هي. نجحت. القصة هي أحسن تمويه. لما ابنكم يلعب فيديو جيمز كل أفراد الأسرة بيعانوا. يا ابني نظف أوضتك، لازم تعدي ليفل النظافة. ماما، في وقت ما الابن مشغول همسح كل الجيمز من على اللابتوب بسرعة. أتمنى إن ده يساعدني أرجع ابني تاني. هتكون مبسوط من اللي مامتك عملته. إيه اللي حصل؟ كل حاجة اختفت. دي كارثة. ماما، الحمد لله إن أنا خبيت بياناتي في مكان أمان. خرجوا الستيك من الديودرنت وضيفوا فيه فلاش درايف ورجعوا الستيك تاني. مامتي أكيد مش هتدور على فلاش درايف في الديودرنت. ده مكان مثالي للتخبية. اشتغل تاني، أنا عبقري. يا ترى عجبكم ابتكاراتنا عن التجسس؟ يبقى اكتبوا لنا في التعليقات أي ابتكار منهم هتستخدموه. القصة المزيفة، الديودرنت اللي بتخفوا فيه الحاجات. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قناتنا وتضغطوا على الجرس علشان ما تفوتوش أي ابتكارات تجسس من تروم تروم.